ولا حتقصو ما غتبقاش تقول مسكين، غتولي تقول هذاك ولد الحرام ماشي مسكين. اختي العزيزه. شوفي مادام هو مريض، شوفي مادام هو مريض وكان عنده هذا الرزق. مسكين ولا هادي ولا هادي، عنده اختو بوسكوره، عنده اختو تويميه ديالو ما كتعقلش عليه، اختو ما كتعقلش عليه، ما كتحملوش، ما كتجاوبوش في التليفون. واش تقدري تشوفي خوك متشرد وما تمشيش تدخليه على الشر؟ من هنا تعرفي اذا الهضرة ديال كان كيتلخ باه راه بصح. كيقولوا ربما يكون عنده شي واحد اخر من غيرك انت كيعرفها دارت ليه السحر مثلا. صنطري ليا ما كاين والو، ما دات ليه حتى وحده شي حاجة. شوف اختي شهد والله ما دات ليه شي وحده شي حاجة، حيت انا فاش كان لا على السحر، على السحر يعني واش ممكن غير سمعني ماما سيرين، عطيني غير ودينتك الله يرجعك بخير. واش هذاك السيد شي وحده دارت ليه السحر حتى تفروح، حيت ولا كيدخل ويخرج في الهضرة يعني واحد فهمتي لقطة يعني وماشي تفروح. وسخت الوالدين اختي، راه سخت الوالدين راه يقدر باش يفروحك، راه يخليك ليه حوايجك وضيع في الزنقة. واش الانسان اللي كيسلخ باه ما غاديش يولي بحال هكاك؟ راه غيولي اكثر من بحال هكاك. ها انت تصنتي لي اختي، تصنتي دابا مده ديال 3 سنين باش بغيت نطلق انا وياه بلاتي. معليش هضره هذاك مسخط الوالدين، انتم مطلعيني باش نهضر، خليوني نهضر الله يعطيكم الستر. مده ديال 3 سنين دابا انا باش طلقت منه ياك، مده ديال 3 سنين كنقلب على هذا السيد، وكان في هذيك الورقة ديال العون اللي كيدي ديال الطلاق ما عندناش عنوان فين يديها ليه العون. مده ديال 3 سنين دابا، مده ديال 3 سنين هو فحال ما هكا، راه ماشي دابا يلاه عام ولا عامين ولا، راه فحال هكا مده ديال 3 سنين. راه ملي تفرقت مع انا هو بحال هكا، وقبل ما نتفرق معاه راه كان مشرد وقيله، راه على ما اظن راه واقيلا كان مشرد وجا عندي بهذاك الصيف هذيك الحالة وهذه، راه ملي هضر معايا بحال هكا انا البارتما قال البارتما قال هنا نبات، فهمتي؟ كان بحال ما هكاك. مشيت عنده قلت لي خويا بغيت الطلاق، عرفتي شنو قال لي فاش قلت لي بغيت الطلاق؟ قال لي دوري معايا، اقسم بالله ما نكذب عليك.